بنياتي بنياتي، أيا عطر الصباحات، ويا عطر الرياحين وفل واليسامين، ألاء ولها همة وبالقرآن مهتمة، عزيزة أزمل الأسماء وتعبى دون أي إباء، طريق الجد يا رهف، طريق الجد يا رهف، وخلي عنك من عزم، أهلا وسهلا يا بنان، بطاعة نبلغ الجنان، ومريم إنها حلوة، حجابها أجمل الحلية، وهذه انتصار كأجمل الأزهار. إثار ولها ضحكة وتنشر بيننا البهجة، خديجة إن تكلمت بفصحى الروح أطربت، كوني كزوجة النبي في صبرها، في صبرها وكفها الندي. طريق العلم يا رهف، ومهما أقول لا أصف، رزان ولها سمت، ونعم حياؤها البنت، وفي ارتقاء سامية إلى المعالي ماضية، أفاطمة كوني كما الزهراء، تشققت يداها من شدة العناء. من هي الزهراء؟ صلى الله عليه وسلم. ملاك سيري إلى الخيرات، وكوني بنتي خير فتاة، وفاطمة وتوأمها على الخيرات مقدمها، وهذه إنها رينات، ولطف كلها وودات، لمار المؤدبة لكل الدرس منصتة، رجاء الله خير رجاء، وقولوا مرحبا بسجى. وفي لجين من نقاء، والأصل في بنت هو الحياء، وتسنيم لها أدب، وأشرب حبها القلب. بنياتي بنياتي، أيا عطر الصباحات، ويا عطر اليسامين، ويا عطر الرياحين، وفل واليسامين. عجبتكم؟